مرحبا يا ميم شلينك. Hi عمو. كمان اليوم قاصدك بخصوص ترشيحك بالمتن الشمالي، بس بالاول فيني غنج البس؟ هيدا؟ يام يام عدي عقلي. تفضل تفضل. في شي غير البس ببرنامجك؟ اكيد في مرقص، مرقص تا please. بسمة وطن كل ليلة جمعة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.